اليوم غنهضروا على l'école des sciences de l'information اللي سميتها ليزي. C'est une école d'ingénierie post prépa ماشي post bac كاينه في رباط. دونك هاد ليكول هادي من 1975 وهي كاينه. هي ما كانتش اون غراند ايكول دي انجينيور، كانت كتدخل ليها من بوست سميتو باك، صافي دير بنادم من الباك تيدخل ليها، وكانت فيها باك بلس 4 كيتخرجوا منها دي انفورماتيست، ولا كتزيد وكتولي انفورماتيست سبيسياليزي. المهم لو نوفو ديكري دار في 2015، واي واحد تخرج من 2012 خدا لو ديبلوم دانجينيور ديتا. دونك ليكول كتخرج les ingénieurs en génie de connaissances et données. C'est une filière وحده اللي كاينه، une filière وحده اللي كاينه، ولكن كنقراو 2 années tronc commun اللي هي première année ou deuxième année mort prépa. Ça veut dire première année ou deuxième année cycle d'ingénieur. Ou troisième année, كنختاروا les filières ديالنا. كاينين deux filières. كاين génie de connaissances et de documents et de connaissances, ou كاين génie de veille et de données. من بعد نهضر لكم الا بغيتو بلوس على les filières et tout. Donc l'école ديال les sciences de l'information كتدخل ليها من voie de concours ديال CNC, le concours national commun اللي كيدوزوه les étudiants ou les élèves في prépa, soit MP psy ولا psy، ولكن l'accès ليزي كيكون غير pour les personnes اللي دايرين MP ولا psy maths physique ولا physique chimie physique sciences d'ingénieur. Donc le concours تيدوز نورمالمون كان هاد العام غيكون في ماي، في الوسط ديال ماي، ودابا مع الكونفينمون ما كايناش شي دات. دونك ابري لو كونكور، ابري ما كدوز لي كري ديالك و لوغال ديالك، فاش كتكون لافيكتاسيون ليزي حتى هي كاينه في لا ليست ديال لي زيكول لي غراند زيكول دانجينيور في لافيكتاسيون، وتما كتختاروا لي زيكول اللي ديروا زعما دابخي فو شوا ودابخي شنو بغيتو. شنو الفرق بين الفورماسيون د ليزي و لانسياس؟ دونك ليزي سي اون ايكول دي سيونس دو لانفورماسيون، سي اون ايكول اللي كنقراو داكشي صراحه بوليفالون، يعني من لي ماتيير اللي عندهم علاقه بالانفورماتيك والبروغراماسيون بحال بايثون جافا اس كيو ال تو سا، و زايده عليها كنقراو تو سكي ان ريلاسيون مع لي سيونس دو لانفورماسيون. سيونس دو لانفورماسيون هما علوم المعلومات، هادشي اللي زايد في ليزي. وزعما ما يمكنلكش تقارن بين لا فورماسيون اونتر ايزي اي انسياس، باسكو انسياس كيقراو داكشي بيغمون انفورماتيك، حنا ما عندناش صراحه بيغمون انفورماتيك، عندنا كيف قلت لكم ان ديبلوم بوليفالون، يعني كيمكن لك تخصص في تو سكي انفورماتيك، يمكن لك ما تخصصش في تو سكي انفورماتيك، يعني بحال الناس اللي كيديروا لا في استراتيجيك ولا نوليدج مانجمنت ايتترا. المهم سي ان ديبلوم اللي كيكون فيه شويه د الانفورماتيك، شويه ديال الكونيسانس المعرفه، شويه ديال لانفورماسيون المعلومه ايتترا. وهي ليكول شحال هادي سيتي لا بروميير ايكول اللي كتخرج منها لي انفورماتيست. اصلا سي لا سول ايكول اللي كتخرج لي انفورماتيست اللي قلت لكم باك بلس 4. وحنايا سي لا بروميير ايكول في لي زيكول بوست بريبا اللي دارت هاد لا فيليير هادي اللي فيها تو سكي داتا، باش يلاه هاد لي دو ديرنيير زاني بداو تيبانو لا فيليير ديال داتا في لي زوتر ايكول بحال في لينسياس و لين بي تي و لينسيو. هاد ليكول هادي سي اون ايكول بوست بريبا كيف قلت لكم، ولي جون اللي كيدخلوا ليها تيكونوا سوا ام بي سوا بسي، ما كاينينش لي جون اللي كيدخلوا ليها من تسي. وكاينين لي بيرسون يمكن لهم يدخلوا ليها من لا فاك، جو بونس دوك خص يكون عندك دوك سيونس ماتيماتيك اي انفورماتيك، وخص يكون عندك دوك لي دو زاني دي مونسيون. انا جو سوي ان دوزيام اني سيكل دانجينيور، العام ديالي دخلت اون سول بيرسون زعما هي اللي دخلات، و ا بلوبار ماشي زعما كلشي كيكون بريبا و تيكونوا 100 بلاص، هذا هو البلان. دونك بور ليكول كيف قلت لكم elle se trouve في غابة في سميتو في العرفان، en face مع لا ستاسيون ديال الترام، en face مع كامبوس. و سي اون ايكول ما فيهاش لانترنا، دونك لي جون اللي تيقراو فيها ما عندهمش لانترنا،
l'école كتحل مع 8 وتسد مع 6. Pour les filières qui قلت لكم عندنا 2 années كيتسموا des années tronc commun, première année ou deuxième année, كنقراو la même chose, ما كاين لا filière لا والو, ما كايناش شي تخصص. Par contre, في troisième année, كاين 2 filières. كاينه la filière génie de données et de connaissances, pardon, génie de données et GDV, de données de veille, سميتها GDV. Ou كاينه la deuxième filière, c'est GDC, génie de documents, génie documentaire et de connaissances, voilà. Donc هاد les 2 filières صراحه كاينين des différences بيناتهم. و en même temps ولكن فاش كتاخذ الدبلوم ديالك ملي كيقولوا لك واش tu étais GDC ولا GDV, تيكون عندك un diplôme مكتوب فيه ingénieur en génie de connaissances et données اللي هي la filière globale اللي كاينه في ليزي. دونك لا فيليير ديال جيني دو دوني ايفي اللي هي جي دي في كيخدموا فيها بلوس داكشي ديال البيك داتا، يعني لي بلاتفورم بيك داتا كيخدموا البي اي سي ان تروك اللي مهم في هاد لا فيليير. البي اي هي البيزنس انتيليجنس، كيخدموا اوسي على لي سيستيم دو في لا في استراتيجيك مثلا ولا لانتيليجنس كومبيتيتيف ايتترا ou tel cloud computing. Par contre, la génie documentaire et des connaissances liées GDC, qui fait tout ce qui est data mining, c'est l'extraction des données, qui est en Python, ou qui fait aussi tout ce qui est cartographie, l'information sur le web, etc. Oui, mais les deux génies, il y a une grande différence. Après, ولكن وحده كتخصص tout ce qui est documentation, tout ce qui est connaissance، يعني بحال دابا كيقراو بزاف في الكي ام knowledge management. باغ كونطخ الاخرى جيني دوني في كيخدموا tout ce qui est كيف قلت لكم بي اي etc. Pour le système ديال المدرسه c'est un système modulaire, ça veut dire que كاينه la validation par module. chaque semestre تيكون فيه 8 ديال لي موديول وكيكونوا 18 الاليمون دو موديول. كيفاش زعما بحال دابا كيكون عندك ان موديول اللي هو مثلا موديول ديال مثلا ديال بروغراماسيون، غيكونوا فيه دي زيليمون دو موديول باردون، بحال دابا فيه بايثون، فيه جافا، فيه المهم فيه دي زيليمون دو موديول. عندنا 18 اليمون دو موديول وكنقراو بزاف، تنقراو زعما لا بلوبار دو طون 8 12 6 من غير لي ويكاند ومن غير الاربعاء بالعشيه. هادي زعما في ليكول عندنا كنقراو ان فيت 8h30 ل 17h45. ودونك شنو كيديروا لينا الاداره باش كيسهلوا علينا القرايه؟ بحال تيقسموا لينا داك لو سيمستر على جوج، يعني كيكون عندنا ان سيمستر فيه نص ديال لي ماتيير، يعني 9 المواد. اون فوا كنساليوهم كندوزو فيهم لي سي سي لي كونترول كونتينيو ولي فينو، ومن موراها كنعاودو نبداو d'autres éléments de module في le même semestre. donc بحال كيكون عندك داك لو سيمستر مقسوم على جوج. ولا فاليداسيون كتكون على 12. عندنا لا كومبونساسيون بين موديول وموديول، والموديول ما خصوش يهبط على 8، دونك بين 8 و 12 الا هبط على 8 كيتسمى نون فاليدي، يعني ما كيتكومبونساش. وفي العام ديالك كامل tu as le droit de laisser 2 modules ouverts. ouvert ça veut dire بين 8 و 12، يعني ما تكومبونساولكش. ولا نوت جلوبال خصها تكون فوق 12، يعني inférieur supérieur ou égal à 12. هادي من ناحيه لو سيستيم ديال validation. Sinon, pour الناس اللي كيسولوني على les DD ou les échanges, malheureusement l'école ما فيهاش les DD ou les échanges. كان هادشي كاين شحال هادي فاش كان لو سيكل، ما كانش لو سيكل d'ingénieur، كان نيشان انفورماتيست باك بلس 4، كانوا دي كونفونسيون مع دي زيكول برا في كندا في فرنسا ايتترا، باسكو كان لو ديبلوم ديال انفورماتيست تما كيقراو كاين ليكيفالون ديالو في فرنسا. باغ كونط حنايا ما عندناش ان ايكيفالون. كيفاش نشرح لكم؟ هاد لا فورماسيون اللي تنقراو سي اون نوفيل فورماسيون، يعني ما غاديش تلقى اون ايكول مثلا برا كيقراو en même temps tout ce qui est informatique ou programmation BI etc مع les sciences de l'information. فهمتي؟ c'est pour ça ما كاينش des échanges ou des DD, des doubles diplomations. Par contre
La direction راه دابا كتحاول تقاد un nouveau décret باش دير de nouvelles filières ودوك les nouvelles filières يكونوا فيهم des mobilités ou des DD etc.